بسم الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا هانيين وصحيحين وما يخصكم كل خير، ونتمنى لكم الصحة والسلامة والهنا وراحة البال. هنا غادي نوجد معكم الزيتون الكحل، هذا وقت الزيتون. غادي نوريكم طريقه مثال ديال عام وعامين غادي يصبر، وغادي نحضر معكم كمية قليله كيوجد على ساعة المكانة، تاكلوه بعينيكم مغمضين كيحلى. انا غنوريكم الطريقة دابا. غادي نوجد معكم اللي غادي نديرو يصبر، وعاد غادي نهز منه ملي غادي ينشف وغادي نغسلو وينشف، عاد انا نحضر معكم اللي كيوجد على ساعة المكانة تاكلوه. بسم الله. هنا جبت هاد البانيو، غادي نكب هاد الزيتون هنا، وغادي نجيب الماء، غنزيد الماء باش غنغسلو. هنا راني شللته التشليله الاولى، المهم غسلته المرة الاولى، غادي نزيدو الثانية. المهم هكا غادي نغسلوه مزيان، حيت دابا ملي غادي ننقدوه ما غنوليوش نغسلوه، صافي غنبقاو غير نهزو وغادي نشفوه. المهم غنديروه في الشبيكه وغادي ناكلوه، ما غنغسلوش المرة الثانية فاش غادي يطيب. راه منقي ما فيه حتى شي حاجة. ملي غادي ينشف غادي نقلب، الا لقيت شي وحده طايبه بحال هادي طايبه، اولا تكون بيضة، تكون بيضة هكا مفتوحة ولا شي حاجة نحيدوها. الحبة اللي تكون طايبه بزاف نحيدوها، وين حتى ينشف غنديرو في الشبكة ينشف. باش ما نطولش الفيديو غادي ندير هاد القدر هذا غنديرو في بيدو، واني عندي كمية واحدة اخرى غادي نديرها في البوطه. دابا نوريكم. صافي غنخليه هكا ينشف. صافي الزيتون اللي غسلت هو نشف هنايا، هو ما كاين حتى شي حاجة. صافي هنا دابا غادي ندير له الملحة، وغنديرو بعدا شوية ديال الزيت، ها هو ثمن ربع كاس ولا ها هو. هنا غندير له شوية ديال الزعتر، هو راه غيدير الماء وغيدير هادي ويني داكشي، هاد الزعتر والمليحه يكون فيه المذاق زوين. هذه الملحة الحية، ملحة الحجرة. هنا غادي ندير معلقه عامرة ومعلقة ما عامراش، ها هي. هنا غادي نخلط هاد الزيت والزعتر والملحه، الملحة الحية. هنا غادي نجيب البيدو اولا القرعة، كاين اللي كيقولها البيدو ولا القرعة، فاش غندير الزيتون. ها هي راه مغسوله وناشفه هاد القرعة، اولا اللي كيقول لها البيدو. ها هو الزيتون ديالنا ها هو واجد. بسم الله. صافي انا عمرت البيدو ديالي بالزيتون، ها هو ما غنحتاج لا نمخضو ولا حتى شي حاجة، درت فيها الزيت والملحه والزعتر. صافي ما عندي لاش غادي نمخض ولا حتى شي حاجة، هكا غيبقى بحال دابا نبقى نخليه هكا، ونهار اخر ندير له عاود هكا، وقليل ما نجلسوش بزاف، نخليه غير هكا. البيدو ديالنا يبقى دائما هكا الزيتون باش كيكون مرتاح. ها نديرو العاود هكا حتى كيحلى الزيتون. هذا هنا شهرين ومنين غادي نحلوه. المهم هاد الغطايه تبقى مزيره، ما تكونش منفسه، تبقى مزيره هكا. وهذا الزيتون اللي كيوجد على ساعة، ما كاملاش ساعة كيوجد الزيتون. عندي هنا جوج زلايف نص كيلو درتهم هنايا، غندخلهم للفران. 10 ديال الدقائق. الفران يكون ناقص على 140. ها هو غنشعلوه من الفوق ومن التحت. الزيتون انا جبدته من الفران، راني جبدته راه برد شي شويه، ما قاديش نقيس فيه، سخون. كيكون بحال هكا منفوخ، بحال هكا الحبات منفوخين. دابا ملي بدا يبرد عاد كيتفش باش كيتكمش. ها هو قربته لكم باش يبان. هذوك اللي منفوخين مازالين عاد غيتفشوا، غير جبدتهم من الفران كتصوت فيه الهواء كيبدا يتفش. ها هنا ما غنحركو ما حتى شي حاجه، غنخليه هو راسو. الفران شاعل من الفوق ومن التحت وناقص. صافي غنولي نرجعو للفران وغادي نزيد نقص الحرارة ونخليه غير في 100 ونجبدو. غادي نجبدوه واجد. ما كملاش دابا 5 دقائق اللي فاش درتو. عندي الزيتون راني درته في الفران، داك البيدو راني عمرته، هذاك اللي غيوجد ان شاء الله قريب هو الاول. عندي هاد الكمية هنا غندير لها غير الملحة، هيا غنشاركها معاكم. عندي شي 15 كيلو هكاك. راني عزلت اللي طايبين اولا اللي اللون شوية مفتوح بحال هاد الجنب هذا نحيدوه. صافي دابا غندير غير الملحة وغادي نديرو في البوطه اللي غادي نشدها مزيانه، غادي يكون النفس ما تدخلهاش. كيدوز المدة ان شاء الله عام، عام ونص، غير ساعة ساعة كنبدلو كنميلو ديك البوطه، كنبقاو نميلوها اولا مخاضه اولا المهم بيدو كبير. هيا هذه الملحة الحية. هنا غندير 4 ديال المعالق، درت 2 وهذه الثالثة وهذه الرابعة. ملي كيدير داك المرج راه الماء، داك الماء كتهبط فيه الملحة لتحت. هذيك البوطه اللي غنديرو فيها هاد الزيتون غادي نبداو نميلوها حتى كيتغطى هاد الزيتون بالماء ديال هاد الزيتون نيت، داك المرج ديالو. دابا نوري معاكم ان شاء الله. صافي غادي نخلطو مزيان، غنهز هكا من التحت وغنطلع للفوق. الملحة راه كتهبط حيت ما كاينش دابا الزيت، قبيلة كان الزيت كتبقى شاده في الزيتون. دابا الملحة هكا ناشف كتهود لتحت. هاي صافي دابا غنديرو في البوطه ديالو، غنشد عليه مزيان ما تدخلوش الهواء، ونتلاقاو ان شاء الله نوريكم الزيتون اللي عندي في الفران. وهذا ان شاء الله كيدوز عام حتى العام وشي ما كيوقع له حتى شي حاجة. الزيتون ها هو واجد اللي قلت لكم دخلته للفران. المهم الجميع ساعة جبدته وكان منفوخ وحتى برد، عاود وليت دخلته، عاود طفيت عليه الفران. وغادي تجربوه وغادي تردوا عليا الخبار. دابا غادي نخليه هكا وغادي ندير له شرموله. ندير له شرموله كنبقاو ناكلوه صحي، ما فيه لا سوده لا حتى شي حاجة، فيه غير الشرموله ديال المسائل ديال الدار. عندي هنا معلقه ديال الزعتر راني درتها، ومعلقة ديال الثومه. دابا غادي نديرو باش غادي نشرملو. وهداك اللون الدخلاني ما كيبقاش هكاك، كيشرب شرموله كيتبدل اللون ديالو. المهم هاد الطريقة ساهله باش ناكلو الزيتون، نديروه غير في الدار دغيا يوجد. على ما يوجد لنا الزيتون اللي كنديروه الطريقة اللي كلشي كيديرها. كيخليه حتى كيحلى على خاطرو. ها هو. هنا ندير نص معلقه ديال الملحة، ها هي. غندير نص معلقه ديال الكمون، وندير راس ديال المعلقة ديال الفلفله حارة، اللي بغى ما يديرهاش ما يديرهاش. هنا غندير زيت العود، الزيت على حسب، الزيتون راه مغسول مديور في الفران، غادي واخا هاد الزويته غادي نغمسوها راه صحية. غندير هنا وغندير هاد الشرموله مزيان، غندخلها في هاد الزيتون. كاين الزعتر والكمون والثومه والزويته والملحه. وانتم غتجربوه. هو هكا باش كتدخل ديك الشرموله في الزيتون. بسم الله. هنا غادي هاد القرعة مغسوله ومنشفه مزيان، ما كاينش الاثر ديال الماء. صافي غادي نبقاو نهزو نديرو في الطبيصل. صافي الزيتون ديالي ديال ساعة المكانة ها هو واجد، ها هو جربوه. وديال شهرين اولا شهر ونص نحلو عليه، ما نفسوش كاع، ما نحلوش هاد الغطايه، ما نفسوهاش. اي حاجة غادي نديروها نزيروها مزيان، ما نخليوش الهواء يدخل لها، نخليوه كيما هكا ساعة ساعة نميلوه بحال هكا، عاوتاني نولي نميلوه. وهاد الزويتات درناهم نديروهم ناكلوهم بيد ما يوجد هاد الزيتون على خاطرو. ها هو نديروه حسن ما نشريوه. ها هو كيفاش جا. ها هو الشرموله ديالو. جربوه، غتبقاو تصاوبوه دائما بالتويمه بالمسائل ديالو. نتمنى تجربوا هاد الزيتون ديال ساعة المكانة كيوجد. عندي هنايا الحار راني موجده معاكم، ها هو راني مصوراه. عندي هنا الثومه، هذه راها ليها عام، هاد الثومه هذه كدير لها الملحة والزيت، ملي كتبغيو كتهزوها. نتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اللي تفرج في شهيوات داري يخلي لي j'aime، يبرك على الجرس، عفوا يضغط على الجرس باش دائما يطلع له الجديد ديالي. ها هما الزويتنات.